أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس ويشفي صدور قوم مؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. آمنت بالله. صدق الله العظيم.